الكرام، طبتم وطابت أوقاتكم، ويا مرحبا بكم في هذه الدردشة. قلت سابقا ولا زلت أقول: ما نعلمه في هذا الكون قطرة، وما نجهله محيط. أحداث غريبة تحدث في هذه السنة، أحداث متسارعة، بعضها كان خيالا في أوقات سابقة، واليوم نعيش كل لحظة بحذر. دغوله. واه، اش هنا؟ راني خارج، راني خارج، راني جاي. اش جابك هنا عندي؟ ها؟ تاعي وين راهو؟ اش جابك عندي؟ بدلت الدار. اودي راه دايرت لي طيحه وما خلتنيش نروح للدار اسكن، حوقتني من الدار الغولة، حوقتني من الدار. هذه السلسلة راني تاعك. جيت هنا، ها؟ السلسلة تاعك. هذه السلسلة، هادو اللي كليتهم، هادو كليتهم، تعشى بيهم، تعشيت بيهم بوزلوف هادو. بس الراس تاع بريسلي تما. باقي غير الراس تاعه. هيا هيا، روحوا ترقدوا، روحوا، غادي نعاود نولي بلاصتي، هيا. نعم، إنها المخدرات. السلام عليكم. ما كاين لا fantôme تاع بالعباس لا بريسلي تاع شلف خويا، كاين ارلون او حاضر ناظر في les faits. هاوليك خويا ارلون donc personne في les faits. ليك الخشانه، ليك، الله يبارك لك، ليك. ها الهضرة قليله اخويا، والله غير الهضرة قليله اخو. ورا السلاح، ورا. Fantôme تاع بالعباس اللي تحب ديركم. ان شاء الله بربي. الوقت الذي خرجت فيه مصادر من جهاز الامن القومي الامريكي تنفي امكانية كون هذه الاجسام من الفضاء الخارجي، وخرج تصريح لمسؤول دفاعي كبير يؤكد عدم ظهور اي دليل يشير الى ان هذه الاجسام هي من خارج كوكب الارض. خرج بالمقابل تصريح لقائد القيادة الشمالية وقيادة الدفاع الجوي الفضائي الجنرال جلين دي فان هيرك يوم الاحد، واثار ضجه كبيرة. السلام عليكم يا الجزائريين، السلام عليكم يا ولاد الشهداء ويا ولاد الفريق الوطني، السلام عليكم من الارض المجاهدين ومن الارض الميعاد. اما ال retour نتاعنا غير على الجردان. الدلع راه غالي. راني راح نشري زلابيه. صح فطوركم. ايش ندير؟ الله يحفظكم les hommes، فاميلا، شوفوا انا شكون اللي جاي ياكل معايا التكتوكه طيبتها انا. هذا هو اللي ال moment واحد يولي طيح normal، زعما طيح ماشي زعما يجهل ولا. ما تكومباطي la course بدات، ناس ديمارات وانا مربوط سباطي، مسالي على مين عاطي، صوالي من وقت سقاطي، ديدين كانو 16، معروف كيف ciblé jamais raté. شفت الناس طلب القوطي، شفت الصغار تحرق في البوطي، شفت عباد باش تروح تصوتي، وشفت عديان السنة موتي، مينورات ميو تعطي، زطلة في البحر راهي تفلوطي، اللي لقاها راه بربات واللي دخلها راه مغطي. من داك اكون نحب نمونطي، نسكن الجبال كيش بوطي، نصدم نصطادكم زلوطي، نرفد انا خبطك اباموني، عطيب بالسلكة في مينوطي، علاش تتفلسف كيما فانوطي، ما تطيحش عز بديمقراطي، تبومبي وتخشن جاي تصوتي، انا مو غفلت الدين خباطي، مول الشي شحال بالعاطي، 70 سنة شعرو بلاطي، يا الموت غير حبي ولا صحاب الحقرة تسلطي. سهيل نوري صانع الأبطال ومدرب العمالقة سيلفستر ستالون وجوني هاليداي، لطالما رفرفت راية الجزائر في أكبر المسابقات الرياضية على مستوى كل بقاع العالم، وتوجت الأسماء الجزائرية بأثمن الجوائز وأرقى الأوسمة. سهيل نوري بطل الجزائر وعملاق رياضة كمال الأجسام. عز الدين نوري بطل الجزائر في الفنون القتالية، مليك وكمال بطلان في كمال الأجسام.